السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اليوم موجود في ولاية بركة، وبالتحديد في منطقة النعمان في حديقة الحيوانات بالنعمان. جايين نشوف الحديقة وجايين نشوف إيش اللي موجود في الحديقة من حيوانات، وكذلك هذه المكان أو هذا المنتزه جدا ممتاز للعوائل، فزين إنكم تزوروا هذا المكان أو هذا المنتزه. طبعا في إرشادات للأسعار وكذلك أوقات دخول منتزه النعمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ طيب؟ اليوم جايين زيارة حديقة الحيوانات هنا بالنعمان. هي نعم. معلوم أنا؟ من اسم؟ حمود السعدي. ما شاء الله ما شاء الله، الله يعافيك إن شاء الله. اليوم جايين يزور منا. أوكي، شكرا شكرا. الله يعافيك. هذا طبعا موجود طبعا في الحديقة. هذا طبعا أفعى. عليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ طيب، الله يعافيك إن شاء الله. يا حي الله، مرحب. ما شاء الله زاير الحديقة اليوم. من وين؟ لا تعرفنا على اسمك. ما شاء الله. من جعلان. جعلان بن أبو علي ولا أبو حسن؟ من أبو علي. الأسبوع الماضي كنا نحن موجودين هناك. هي نعم، فاتحين معرض لوكالة الأمجي جديد. هي نعم، كنا متواجدين حقيقة هناك في جعلان. الله يعافيك إن شاء الله. الله يعافيك. كيف تشوف هذا المنتزه؟ والله أنا أول مرة يجي فيه. أول مرة تجي المنتزه. المنتزه حلو، بس من ناحية الحين الصيفي. هي نعم هي نعم. الله يعافيك إن شاء الله. تفضل معنا يا شيخ الكاسبي. تفضل معنا الكاسبي. زين، واصل. تفضل طيعني تحيد المكان على الأقل. الله يعافيك. أحسنت كاسبي، أحسنت. الله يعافيك. هذا طبعا النعامة. وهذا طبعا حيوان الوعل.